مسلم مسلم. نعم مسلم وافتخر. تفتخر لحقاش دينكم دين الويل، دينكم دين معقد، دينكم فو شوفوا على الناس كي داير. انا كنعرف ديني. شكرا. شكرا. انا كنعيرك وانت كتشكرني. باش تعرفوا ما عندكمش مبادئ، ما عندكمش قيم، ما كتدافعوش على القيم ديالكم. فين هي الشهامه وفين هي الرجوله؟ انا ما جاوبتكش حيت كنعرف ديني. الدين ديالي دين الحب، التسامح. ما تدويش التسامح، ما تدويش التسامح. الجمله خرجوا لها، الجمله اللي كتوقعوا عباد الله بدون سبب. كيفاش كدوي على التسامح؟ ما تدويش عليه. كتهضر وما عارف والو. على بالك ان الاسلام جات السميه ديالو من السلم والسلام، الحب والوئام. شكون؟ اودي نتوما اصلا علاش كتغداو العيالات وكتخيفوا؟ حيتاش نتوما مكبوتين وكتقول لي الحب. شنو الحب عندكم؟ غنعطيك مثال واحد وبسيط. الحلوى اللي ما غطيناهاش كيضرب بها الدبان والجراثيم، وفوق هذا الشيء كنحترموا المرأة وكنقدروها وكنعطيوها حقوقها. بغيتينا هذا هو التقدير ديالكم، انكم تزوجوا كثرة العيالات 4 5، عندكم كثرة. ما تحتاجش في افكاركم غير افكار جنسية. حنا الهدف ديالنا من تعدد الزوجات ماشي هو الجنس ولا المتعة. الله سبحانه وتعالى حلل تعدد الزوجات على قبل حاجة واحدة، باش هذيك الأرملة والمطلقة والفقيرة يكون عندها حتى هي حظوظ في الزواج. وفوق هذا الشيء كامل عدد ديال النساء في العالم كامل أكثر من عدد الذكور. زائد إذا كانت الأولى ديالك الموافقة ديالها ما كتمتش، عندي حتى أنا الحق نشوف الأولاد ديالي. جبتي نكون بحال ليا الشرف وليت نكون بحالك، ولكن أنا خديت المثال ديالي في الحياة محمد صلى الله عليه وسلم. من تاخذ في الحياة بحالك.